فوز منتخب المغرب على الجزائر للسيدات لأقل من 20 سنة في بطولة كأس شمال إفريقيا ب4 أهداف مقابل 0، نتيجة كارثية لمنتخبنا الوطني. علاش ديما المغرب يربحونا فجميع المنتخبات؟ علاش هما فاتونا وعندهم منتخبات قوية؟ المنتخب المغربي très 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 bonne équipe. لعبنا معهم اول مباراه، نحاونا كاع من الخريطه. المنتخب المغربي فازوا. حنا déjà كنا مرهقين جسديا وهما كانوا في la forme تاعهم. ما يختلفش باللي المنتخب تاعهم تاع من U14 وهما كيف كيف، تما عندهم 6 سنين وهما يحضروا، كبروا كيف كيف، U14، U16، U18، تما عندهم 6 سنين وهما كيف كيف، عندهم la cohésion، c'est très très bonne équipe. يعني انا نعتبرهم هذوك شغل des seniors، c'est des seniors. انا pour moi c'est des seniors، U18 c'est des seniors. يقدموا كثير. قدموا بزاف علينا، بزاف بزاف. l'équipe A تاعهم عندهم 10 سنين وهما كيف كيف، ملي كانوا U16 طلعوا كيف كيف. انا كاين بنات لعبت معاهم كي كنت U18 en 2014 en Égypte، championnat d'Afrique، لعبت معاهم. رحت دوكا باش نلعب معاهم en senior، championnat arabe، c'est les mêmes joueuses. كبروا كيف كيف، كبروا كيف كيف وقعدوا عندهم الاستمراريه، عندهم يتبعوهم. يتبعوهم، يعني عندهم la cohésion، عندهم كلش، عندهم الامكانيات. كيفاش انت حاب équipe كيما هذه ما ديرش نتيجه؟ وعلى غرار حنايا 8 سنين l'équipe تاعنا حابسه، عباك 8 ans équipe nationale حابسه، مهمشه كليا. هذه عفسه شيء مؤسف وهذه عفسه grave. حابسه كليا، ما كاش هذه l'équipe، ما تكزيستيش، نحاولها كاع من الخريطه. برافو البنات، تقاتلوا تقاتلوا اخر رمق. برافو الحارسه اللي تبعت يعني ضربات الجزاء، بونو الزاوج، ما شاء الله عليها، يعني تقاتلت. برافو اللاعبين او الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله. مقابله ماراثونيه والحمد لله، والتاهل عن جداره واستحقاق ما شاء الله. اليوم الحمد لله المنتخب المغربي المرة الثانية على التوالي. صحافة زيكو الحاقدين، لانه لو كان ما فتش النهائي يعني صحافة زيكو ما كانش غادي يسكتوا، والله ما يسكتوها، فهمتوا؟ المهم الحمد لله ويستاهلوا لانه الناس خدمت.